الحالي هو أفضل موقع لعدة نواحي. أولاً أنه مفتوح على الشارع، قريب من الشارع ووصول السيارات إلى موقع مخيم بكل سهولة. ثانياً أيضاً أن المنطقة ممكن يستوعب عدد كبير، كون إحنا 40 شخص فالمنطقة تستوعب عدد كبير من الأخوة، وكان هذا أيضاً السبب الثاني للاختيار. السبب الثالث هو أيضاً اليوم أنا شريت ساعة ولا شريت أي كماليات تليفون ممكن لأني صعب يعني كل الأشياء اللي ذكرتوها هذه الساعات دفعت ليش؟ أي سيارة؟ أصغر سيارة. أنا مع هذه اللي سيارة تمشي حالك تناسب وضعك. إذا راتبه زين عود. Alhamdulillah, today we are in Bama Beach with Mr. Khamis and his family. Very nice view here. We are camping for tonight, and then inshallah tomorrow we are going back.